السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في مطبخ كريمة رمزي. اليوم احنا كنتواجدوا في قصريه الزموري في شارع عبد المؤمن في كازا، عند الاخ سعيد وياسين وجواد. كيبيعوا هادشي ديال ال plaqué or، عندهم داكشي غزال تبارك الله والاثمنه مناسبة. هانتوما هنا les bagues خواتم. شحال هاد الخواتم السعيد؟ 10 دراهم، الغلا على مسكين و qualité. وعنده هنايا هما هاد الدبالج، شحال هذا؟ هذيك 60 درهم ديال المناسبات، ديال المناسبات. وهذا حتى هو بحال بحال، يعني هادشي كلشي ثمن واحد. ملي كيجي عندنا سمعوا اش قال لكم جواد، قال لكم سعيد اللي جا عندنا نتصايبوا معاه، ماشي هذا هو ال prix fixe، يعني يقدر ينقص لكم. وراه صاحبتي حتى هي تقدات عنده شي حويجات تبارك الله داير اثمنه مناسبة. وعنده هذا الطقم هذا راه خداتو الصديقة ديالي. شحال داير هذا سعيد؟ شنو هو؟ هذا كيدير 150 درهم. 150 درهم. راه فيه gourmette، فيه خاتم، باقا فيه ال gourmette والخاتم. من بعد ان شاء الله نصورهم لكم، ان شاء الله غندير ليه داكشي ديالو. ها هو هادشي اللي الفوق، ها هو كاين عاوتاني هاد الكليات، هذه مناسبات كلشي مزوان. كاين التاج تبارك الله، التاج كاين مضمات، ها هما مضمات، ها هما المضمات. شوفوا تبارك الله هادشي شحال غزال، ها هما. صراحة هادشي كيحمق ال qualité، قال لكم ما تخافوش منه كيبقى هكا. هادي ديال العقيق. والاثمنه، الاثمنه سعيد، الاثمنه ديال هادشي كل واحد وثمنه. كيديروا 170 درهم تبارك الله. ها انتم الموديلات الاخرين زوينين، موديلات اخر موديل، غير garantie كتبقى بحال هكا. عقلوا عليه راه كاين في قصريه الزموري، ملي كتدخلوا مع الباب كيبقاو لهم زوينين وكيديوهم مازال تبارك الله. ايوا شفتوا انتم اللي بغى يبان في العراسات، الموديلات شوف كي دايرين، شوفوا الموديلات كيحمقوا تبارك الله. ها انتم شوفوا كي دايرة. اللي بغات شي وحده كبار، شوفوا هذه كي دايرة تبارك الله. شوف هاد الموديلات هادو، شوفوا تبارك الله. لا هادشي تبارك الله كيحمق، وقال لكم كيبقى هادشي في اللون ديالو، زعما ما تخافوش منه. وملي تجيو عنده ان شاء الله راه كاين في قصريه الزموري على الدخلة ديال الباب، كتلقاو en face معاكم. وهادو اطقم هكا، هادو كوليات هذا شتي بحال هكا، شي حاجة زوينة تبارك الله. والاثمنه ديالهم حتى هما مناسبات وكيلبسوا مع الخروج. والاثمنه سعيد هادو كيديروا 170 درهم، 180، شي حاجة زوينة. وتصاوب معاكم، قال لكم تصاوب معاكم، كيدير 170 درهم كل واحد. اللي بغيتي نوريك الثمن ديالهم، كل واحد نوريك الثمن ديالهم. ورينايا ها هما هادو تا هما هنا صغيورين، داكشي حلو زوين. وهنا المواقن، المواقن ها هما قال لكم كاين ما بين 60 درهم 40 درهم، كاين ديال الدراري الصغار حتى هما. الطوانكات حتى هما. طوانك شحال السعيد؟ طوانك كاين 15 درهم فيها خير. شوف قال لكم هادشي ما كاينش. شوفي شوف هادشي كيحمق، هادو garantie ديال الزواج هادشي. شحال الاثمنه حتى هما؟ كيديروا 50 درهم تبارك الله. قال لكم مازال ملي تجيو تصايب معاكم 50 درهم، ماشي هي ال fixe. وتبارك الله عنده هادشي كيحمق، وقال لكم ما كيكحلش garantie ديال ال mariage، ديال ال mariage. تبارك الله هادشي غزال. هذا ديال الزواق اللي باغي يخرج شي واحد عاد. هادو اللي باغي يخرج، اللي باغي يمشي شي مناسبة ديال ديما قال لكم. وقال لكم هادشي ما تخافوش منه، كيبقى في اللون ديالو تبارك الله. هادو غزالين تبارك الله. شوفوا هذا، شوفوا هذا كي داير، واعر بلاتي. شوفوا هذا كي جا في اليد ديالي، فن. هذا شحال سعيد؟ هذا شحال سعيد؟ هذا كيدير 40 درهم. 40 درهم. شفتي هاد البواطه 40 درهم تبارك الله. ولا جيتو مازال قال لك تصاوب معاكم. ها هو سطوارات، سطوار هذا سطوار ديال بومبير. ما شاء الله هادشي كيحمق تبارك الله، الله يسر. كيف قلت لكم راه كاين في القصريه ديال الزموري في شارع عبد المؤمن، كي كتدخلوا كتلقاو en face معاكم. وراه قال لكم اللي جا ان شاء الله الاثمنه راها مناسبة، ماشي هذا هو الثمن ينقص لكم. هادي شحال؟ هادي قول. الدبالج هذا، شوف الدبالج. شحال دايرين حتى هما؟ لا عطيها ياسين. غزالين تبارك الله. شحال السعيد هادو؟ كيديروا هادو 60 درهم. تبارك الله. وقال لكم اللي تجيو يقد معكم في الثمن. طبوعين هادو. قال لكم هادشي garantie مطبوع. شوف الولد. وتبارك الله الناس عندو كيتقداو هادشي. شوف معايا. وكيشكروا فيه. راه هذاك نشوف. ايوا نتمنى يكون عجبكم هاد الجولة هادي. هادو ديال البانكلين، هادو ديال الجاكوار. تبارك الله هادشي زوين تبارك الله، الله يسر. انا عجبني هادشي بصراحة كيحمق. هادو خميسات البنيات الصغار اللي عندهم بنيه صغيرة. شوف شحال زوين. شحال هادوك؟ 30 درهم ما كيكحلوا. 30 درهم ما كيكحلوا ما والو. ها انتما لا غلا على مسكين، تعالوا عند سعيد وجواد وياسين. لا garantie. هادو بحالهم بحال بحال. شوف هادشي تبارك الله غزال. والسرتله اللي بغى السرتله. شي هذا غزال تبارك الله. هذا شحال؟ كيدير 90 درهم. 90 درهم. انا غزال يستاهل. وبصراحة هادشي اللي ولاو تيديروا الناس في المناسبات، راكم عارفين كيخافوا الناس من الذهب لا يتشفر ليهم، ولاو كيلبسوا هادشي وكيبان تبارك الله راه تبارك الله غزاله. شكرا لك سعيد على خطيك، بارك الله فيك، الله يسر. واللي بغى سعيد وياسين وجواد راه كاينين في القصريه ديال الزموري شارع عبد المؤمن. قال لكم مرحبا بكم وتصاوب معكم في الثمن. ها هو التاج، وهذا هو ال vlog ديالنا. نتمنى يكون عجبكم، واللي عجبو دير like، اشترك في مطبخ كريمة رمزي وفعل الجرس باش يوصلكم الجديد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.